السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم ان شاء الله عندنا هذا الفيديو هذا، يعني غادي نعرفوا بواحد الجمعيه ديال مدرسه مجد تمنصورت. بالنسبه لمدرسه مجد تمنصورت، يعني بغينا نعطيكم غير واحد الاضافه ديال باش بخصوص الناس اللي ما كتعرفش تمنصورت. تمنصورت محسوبه على المدينه ديال مراكش، يعني ما بينهاش وبينها شي مسافه اللي طويله. والحمد لله يعني بداك الاخبار اللي وصلتنا على النجاح ديال هاد المدرسه ديال مجد تمنصورت، يعني اليوم اضطريت باش نلتحق بالرئيس ديال الجمعيه ديال مدرسه مجد تمنصورت، اللي هو الرئيس السملالي عبد العالي، اللاعب السابق الدولي. يعني كل شيء راه كيعرفوا تبارك الله، يعني لاعب عنده مسيره كرويه ناجحه في فريق الرجاء البيضاوي والكوكب مراكشي، بلا ما نذكر لكم الفروق كامله اللي لمعها. بالنسبه للاخ عبد العالي السملالي، الانطلاقه اللي بدات فيها الجمعيه ديال مدرسه مجد تمنصورت، يمكن لك تشرح لنا بالضبط الوقيته اللي بدات فيها الجمعيه ديال المدرسه مجد تمنصورت؟ السلام عليكم. بعدا كنشكر كاع جميع الاعضاء ديال مجد تمنصورت. بالنسبه للانطلاقه ديال مجد تمنصورت فهي كانت في 2020 التاسيس ديالها، والحمد لله دارت الانطلاقه ديالها في 2021، والحمد لله دابا عندها واحد العام باش هي دارت الانطلاقه ديالها. فالحمد لله الجمعيه بدات في واحد كي كنقولوا في مدينه تمنصور، عطات واحد الاشعاع في المستوى، عطات واحد كي كنقولوا عطات واحد الدور ديالها من خلال الرياضه، اللي هو في الحقيقه الله كانت مدينه تمنصور في امس الحاجه اليه. والحمد لله كي كنقولوا مجد تمنصور هي غاديه في الطريق الصحيح. ان شاء الله الوليدات راهم ما كينشطوا في احسن الظروف، كنتمنوا التوفيق. كاين الاقبال على مجد تمنصور، نتمنى لها التوفيق ان شاء الله. كما استمعنا الرئيس ديال الجمعيه ديال مدرسه تمنصورت، شرح لنا الانطلاقه ديال الجمعيه. وعافاك سياده الرئيس، بغينا نعرفوا شنو هما الطموحات ديال هذه الجمعيه هذه ولاش كتسعاو. بالنسبه للطموح ديال المدرسه ديال مجد تمنصور، فالطموح هو تكوين لاعبين في المستوى. كي كنقولوا الاختيار ديالهم يكون ان شاء الله صائب، الدراسه ديالهم ان شاء الله في الاخلاق ديالهم. ولما لا ان شاء الله الوليدات يكونوا شي وليدات اللي ان شاء الله غادي يكونوا باذن الله. ضروري ما غادي يكون ان شاء الله هذا المجهود ما غاديش يكون هكاك خاوي، لان كاينين مؤطرين الدراري تبارك الله عليهم باقيين شباب في المستوى. ان شاء الله غادي يكونوا الوليدات ان شاء الله اللي غادي يمثلوا مدينه تمنصور احسن تمثيل. نتمنى من الله يكون هاد الوليدات تعطاهم الاهميه والاهتمام. والناس اللي كيغيروا على كره القدم في مدينه تمنصور فالحمد لله كاينين الناس اللي باغيين هاد الرياضه تزدهر. ان شاء الله ان شاء الله الطموح ديال هاد الوليدات هو ان شاء الله الوليدات يلعبوا في اعلى مستوى فراقي ان شاء الله في البطوله الوطنيه، كالرجاء كالوداد البيضاوي الجيش الملكي وفريق الكوكب المراكشي اللي هو فريق الام. وكنتمنى التوفيق لهم ان شاء الله، ويهزوا ان شاء الله بالرياضه في مدينه ديال تمنصور. والفريق اللي هو الفريق ديال تمنصور ان شاء الله اللي في امس الحاجه لهاد الشباب، اللي ان شاء الله كنوعدكم انا بعدا ان شاء الله الا مشات الامور واحد 3 سنين ولا 4 سنين ان شاء الله كاينين وليدات هنا اللي غادي يقدوا يمثلوا تمنصور احسن تمثيل. بالنسبة لكاع الأسئلة جاوبتينا عليها السيد الرئيس السملالي عبد العالي. يعني كما كيعرف الجميع هو أن أي جمعية ولا أي مدرسة، يعني في البداية ديالها ضروري ما تمر من واحد العراقيل، ويعني ضروري إكراهات تيكونوا بزاف ديال المسائل اللي ما كتكونش في صالح الجمعيه. واش ممكن تشرح لنا واش دزتو بحال هاد الاكراهات والعراقيل؟ وما غاديش نخفي عليك اخي هشام، فالاكراهات كلشي كيمر منه. وكي كنعرفوا حنايا فجمعيه يلاه كي كنقولوا كنهضروا على جمعيه تاسست في 2021، بدات في 2020 تاسست ودارت الانطلاقه ديالها في 2021، يلاه عندها عام. يعني الاكراهات لعلها كترد، ولكن هذا الشيء الحمد لله كاينين اعضاء
ديال المجد منصور اللي في الحقيقه الله غيورين على الرياضه وولاد الكره كي كنقولوا كيفهموا في الرياضه. والحمد لله هادشي علاش مجد منصور قدرت دير الاشعاع ديالها دغيا، حيت كاينين الناس باغيين يحببوا الكره ما حببوش الماديات. ولكن هادشي ما كيقولش بلا راه الامور غاديه مزيان. كاينين اكراهات، كاين بزاف ديال الحوايج، ولكن حنا عندنا طموح واحد هو تنميه الرياضه في طنجة. لان كنهضروا على طنجة كنهضروا على مدينه ولينا كننتميو ليها. فاحنا الحمد لله تنتميو لطنجة والمدينه حربيل وكنفتخروا. ولكن ان شاء الله كنتمنى من الله الاكراهات راه بزاف ديال الحوايج. اخي هشام الا جيت نبقى ندوي لك على الاكراهات راه بزاف. كنهضروا على ملاعب، كنهضروا على بزاف ديال الحوايج، ولكن الحمد لله ما بغيناش نطيحوا في هاد. بغينا ان شاء الله يكونوا مسائل اللي هي كتبشر بالخير، وباش هاد الوليدات ما يكونش عندهم توقفات. بغينا ان شاء الله ملاعب، بغينا ان شاء الله تكون بادره ديال الملك محمد السادس ان شاء الله اللي هي ديال الترونسبور اللي في الحقيقه الله فهي جايه ان شاء الله اللي غادي ان شاء الله ييسر فيها الله. بغينا ناس في طنجة اللي غايورين على الرياضه، اللي غايورين على الشباب اللي كيحبوا الرياضه، اللي عندهم غيره على هاد الوليدات. كنهضروا على الوليدات اللي هما وليداتنا فيهم. وبالنسبه للرياضه ديال كره القدم فهي راه ميساج تيتعطى دابا حاليا دابا لجميع الاجيال. واش واحد الوليد عنده 9 سنين وعنده دابا طموح تيقول لك بغيت نلعب في هذه الفرقه، حتى هو من حقه بحالو كجميع النادي اللي كاينين في مراكش. فتنتمنى من الله الناس اللي كيفهموا في الرياضه في طنجة، الناس اللي غيورين على طنجة يساعدونا ان شاء الله. وكنتمنى من الله الانطلاقه ديال التيرانات اللي ان شاء الله راه هما جايين في الطريق، اللي في الحقيقه الله راه الحمد لله هذا الرئيس اللي عندنا حاليا دابا اللي كاين ديال الجماعه فهو كيدير مجهود. انا بغيت ان شاء الله يكون معنا في الرياضه باش ان شاء الله بزاف ديال الجمعيات في طنجة تزدهروا ويكونوا ان شاء الله ملاعب في المستوى، باش هاكا ان شاء الله جميع الجمعيات يكون عندهم طموح وينقذوا هاد الوليدات اللي في الحقيقه الله باش كي كنقولوا ما يمشيوش لشي حوايج خايبين، يكونوا كينسقوا بين القرايه وبين الرياضه وبين الاخلاق وبين ان شاء الله بزاف ديال الحوايج اللي كتشير بالخير. فكنشكر عاوتاني الاعضاء ديال مجد طنجة، كنشكر الناس اللي سهروا على مجد طنجة، كنشكر الناس اللي كيدعموا مجد طنجة من بعيد، كنشكر حتى الناس والاعضاء اللي في الحقيقه الله دايرين مجهود كبير من جميع الماديات اللي قليله، ولكن الحمد لله عندهم طموح وفرحانين باش عطيو لمجد طنجة. كنشكر هاد الوليدات اللي في الحقيقه الله هما تيلبيو الطلب وكيجتهدوا، وان شاء الله لا خوف على الرياضه في طنجة وديما طنجة. بالنسبة للسيد الرئيس عبد العالي السملالي، يعني مؤخرا يعني ولات الجمعية ديال مدرسة مجد طنجة يعني ولات عندها واحد السمعة اللي كبيرة بزاف داخل مراكش وخارج كاع المدينة ديال مراكش، لأن الأغلبية ديال الناس مقارنة مع الجمعيات اللي دازوا من قبل والمدينة ديال طنجة الجديدة، يعني ولات هاد الجمعيه ديال مدرسه مجد طنجة هي اللي ولات كتعطي واحد الاشهار للمدينه ديالها بالعمل اللي كيقوموا به المؤطرين وبالدراري والوليدات اللي كيترينوا في الجمعيه. يعني الحمد لله شحال هذه ما سمعنا بشي جمعيه اللي كتنشط وتتقوم بواحد العمل اللي في المحل ديالو. ولكن كنعرفوا بان يعني كما كنقولوا حنايا الرجل المناسب في المكان المناسب. ما يمكنش جمعيه اللي مختصه في كره القدم عندها لعابه هما اللي مأطرين الدراري ديالها تكون الجمعيه ما غتمشيش لقدام. بغينا الله يخليك تقول لنا غير على زعما شنو هي الانجازات اللي درتو والخرجات اللي درتو، شنو الايجابيات ديال الجمعيه. شوف اخي هشام، الا بغيتي تنجح في واحد كي كنقولوا في واحد البروجي ديالك تيخصك دير الناس اللي يقدروا يساعدوك فيه. فالحمد لله كي كنقول لك انا ديما النجاح ديال مجد طنجة في المؤطرين ديالها وفي الناس اللي مكونينها واللي مكونين مجد طنجة، لان مجد طنجة فيها دراري تبارك الله كي كنقولوا ولاد الكره كيفهموا في الرياضه. النجاح ديال كره القدم هو الناس ملي كيجيو الناس تيفهموا في الرياضه ديال كره القدم. فبالنسبه للخرجات باش ما نمشيش لك من السؤال اللي قلتي، بالنسبه للخرجات اللي كنخرجوا فالحمد لله كنحاولوا نعطيو لهاد الوليدات على قد المستطاع على داكشي اللي قدرنا عليه وكثر، لان كنخرجوا الوليدات كيلعبوا مع اكاديميات في مراكش،
كنخرجوا لاكادير، كنديروا مثلا بن قرير، بزاف ديال البلايص، اسفي، اكادير اللي جينا منه مؤخرا. كنحاولوا نلعبوا مع فراقي ككيكوف، كاوربان، كبريستيجيا، كمراكز سيتي، كبزاف طولوندور. حاولنا ناخذوا الماكسيموم، حيت كاينين دراري اصدقاء ديالي حتى هما عندهم مدارس ديالهم. كنحاولوا هاد الوليدات ديال تمنصوت ندمجوهم مع جميع الاكاديميات اللي كاينين في مراكش. وهذا هو علاش الحمد لله مجد تمنصوت ملي كندورو كنقول لك راه كاينين الناس اللي غايورين على الرياضه. يعني راه هذوك الدراري اللي كاينين تما راه كانوا كيلعبوا الكره، وكيحاولوا يعطيو لهاد الوليدات شي حوايج ربما ما قدوش هما يعطيو فيهم، ولا كي كنقولوا كانوا فيهم عراقيل. داكشي علاش مجد تمنصوت فيها دراري غيورين على الرياضه. ديما غادي تشوف بحال هكا ان شاء الله، وباقي بزاف ديال الحوايج من هنا لقدام. وكنأكد لك بزاف على قبال بالنسبه للوليدات، على قبال ان شاء الله ما كرهناش يكون عندنا شي كونتاكت مع فراقي ان شاء الله. وهذا الشيء غيكون ان شاء الله من هنا لقدام. فراقين في المغرب ان شاء الله، كالاكاديميه ديال اللي كاينه ديال محمد سيس، او لي فار، او ديال الجيش، او الرجاء البيضاوي، او الفتح. يعني هادو كاع الحمد لله كنعرفوا فيهم اصدقاء. فهو الدور ديال الوليدات هنا، وانا اللي بغيت نركز لكم عليه الله يجزيكم بخير، هو راه كاينين كفاءات في مجد تمنصوت في المستوى، وقادين يعطيو مزيان في الرياضه. فان شاء الله راه كاين ما يدار. تنتمنى لهم التوفيق، تنتمنى لهم مزيد من العطاء. وعاش الملك. Hello everybody, today is an exciting day. I don't know if you know me, but my name is Saad Adouche. This is my first year in Academy Majd Tamansort. I hope I can do my dream to be a big player in the big teams like Manchester City and a lot of big teams in the world. And I take a big congratulations for anyone, including myself, to being here and to do my interviews. And thanks for your time. أهلا، أنا حسيت يحيى الحاج. نتمنى لكل لاعب كرة القدم كبير إن هاد الأساسيات اللي عاونونا تنشكرهم بزاف. سميتو ميسي محمد قندار، كنلعب في مجد تمنصوت. كنتمنى فاش نكبر نولي نلعب في فرق كبار، وكنشكر الاساتذه كلهم اللي تعاونوا معنا باش نوصلوا لهذا الشيء. برافو. سميتي ريان السملالي، نتمنى نكون لاعب كبير، وتنشكر الأساتذة اللي عاونوني وشكرا.